فئة مجتمعية عندهم الكثير من العادات والتقاليد اللي بتتخطى العقل والمنطق. بيتناولوا اللحم البشري لجثث الموتى، حتى الحيوانات النافقة، وبيمارسوا الجنس وسط الجثث المحترقة، وبيعيشوا عراة إلا القليل منهم، واللي بيضعوا قطعة صغيرة من القماش على المناطق الحساسة بالجسم. وكتير من العادات المقززة واللي بتثير الذعر لدى الآخرين. في حلقتنا النهاردة هنتكلم عن طائفة الأغوريين، وتعني باللغة السنسكريتية الذين لا يخافون، وهم رجال دين هنود بيعيشوا على هامش المجتمع الهندي. قصصهم بتثير الذعر والكثير من الفضول والتقزز. خليكم معانا لنهاية الفيديو، هحكي لكم عن أغرب وأخطر قبيلة على وجه الكرة الأرضية. وقبل ما نبدأ الحلقة أتمنى تدعمونا بعمل اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. معكم أمل السلحدار. رغم العجائب والغرائب الكتير اللي ممكن نكون بنشوفها أو نسمع عنها في الهند، خاصة في الجزء الخاص بالدين، إلا أنه من الطبيعي جدا وانت ماشي في الهند تشوف ناس بتعبد البقر والحشرات والفئران، لدرجة ان في ناس كمان بتعبد العضو الذكري للإنسان. ومع ذلك بتفضل قبيلة الأغوريين هي أبشع وأغرب قبيلة ومذهب ديني متطرف في العالم. الأغور بيمارسوا الجنس مع جثث الميتين، وبعدها بياكلوا أحشائهم وأجزاء من جسمهم وفضلاتهم، وبياخدوا أعضائهم التناسلية وأسنانهم وبيعملوها حلي وبيلبسوه في رقبتهم. بيعتقد الأغور إنه من آلاف السنين وفي عصر الديانة الفيدية حصل حرب شرسة بين الآلهة والشياطين. انتهت الحرب بين الطرفين باتفاق مؤقت، وهو تقسيم رحيق الخلود بالتساوي ما بينهم. لكن لما ظهرت القارورة الموجود فيها الرحيق هربت بها الشياطين ولحق بيهم الآلهة، وقامت الحرب بين الطرفين في السماء لمدة 12 يوم وليلة. وقيل إنه أثناء المعركة سقطت نقاط من الرحيق في 4 أماكن في الهند، فاعتبروا إن الأماكن دي هي الأماكن المقدسة ليهم، واللي بيقوم الهندوس بالحج ليها كل سنة بالملايين في مهرجان الحج السنوي الخاص بيهم. وخلال طقوس الحج بيغطس الحجاج في مياه نهر الجنج المقدس عند الهندوس، وده للتخلص من خطاياهم وتنقية روحهم على حسب معتقداتهم. نهر الجنج موجود في مدينة فاراناسي المقدسة عند الهندوس، واللي بيطلق عليها مدينة الموت، لأن الهندوس بيفضلوا الموت فيها وحرق جثثهم ورمي رمادها في نهر الجنج. والغريب عند الهندوس إنهم في الموت ليسوا سواسية، يعني الميتين بيتعاملوا بحسب وضعهم الاجتماعي. الفقير منهم بيتحرق على أرض منخفضة، والغني بيتحرق داخل المعابد وبطقوس مختلفة. حتى نوع الخشب اللي بيستخدموه في الحرق بيختلف من طبقة للتانية، يعني الغني بيتم حرقه على خشب غالي وليه رائحة عطرة، لكن الفقير بيشتري أرخص أنواع الخشب، وبعد الجثث ما بتتحرق بيرموا الرماد والأجزاء الباقية من الجثث في نهر الجنج. واللي ما تعرفوهوش إن نهر الجنج مصنف كأخطر وأكثر الأنهار تلوث في العالم، ورغم كده الهندوس بيصروا على التبرك بيه وشرب المية مباشرة منه. الأغور هم جزء من الهندوس، لكن ليهم طقوس وعادات خاصة بيهم، فلازم الأغوري يغطي جسمه ووشه دايما برماد الجثث المحروقة. وكمان الأغور بيزينوا جسمهم بعظام وأسنان الجثث الميتة، وبيفضلوا طول الوقت عريانين بدون أي ملابس. وبالإضافة لكل ده الأغور ليهم عادات لا يمكن يتخيلها عقل الإنسان، ومنها تدخينهم المستمر للماريجوانا لاعتقادهم إنها بتسمو بالنفس وبتخلي الروح تلتصق بالإله شيفا. وغير كده عندهم عادات بشعة وغريبة، يعني مثلا غير أكلهم لجثث الموتى ما بيفرقوش بين الإنسان أو الحيوان، يعني بياكلوا كمان جثث الحيوانات الميتة، وكمان بياكلوا
فضلات البشر وفضلات الحيوانات، وبيشربوا بول بعضهم إما بإيديهم أو إما عن طريق وضعها داخل جماجم بشرية بياخدوها من جثث الموتى. استمد الأجور طقوسهم من قبائل وحشية قديمة اسمها الكاباليكس أو حملة الجماجم، واللي كانوا مشهورين في القدم بأكل لحوم البشر. بيعيش الأجور في عزلة تامة معظم الوقت، والأجوري لازم يقطع صلته بكل قرايبه وأصدقائه من غير الأجور، وما بيخرجوش إلا في مهرجان الحج السنوي اللي بيقام على نهر الجنج والمعروف باسم كومباميلا. وبعد موت الأجوري بتتحرق جثته، وبيحرم على الأجوري أكل جثة أجوري زيه مهما كانت الظروف أو الأسباب. الأجور موجودين في شمال الهند وبيكونوا فقط من الرجال، ووقت الزواج ممكن الأجوري يتجوز من أجورية من بنجلاديش. وهنا بقى نسأل نفسنا، هل الأجور بيقبلوا حد جديد عشان يبقى أجوري زيهم؟ والإجابة أيوة بيقبلوا، لكن بشروط معينة، وهي إن لازم ده يكون على إيد معلم أجوري، ولازم الشخص يعمل كل المطلوب منه بدون نقاش، ولازم ينزل نهر الجنج ويشرب منه وياكل جثة ميت وفضلات إنسان أو حيوان، وكمان لازم يجيب جمجمة عشان ياكل ويشرب فيها بقية حياته، وده طبعا بعد ما يدهن جسمه ووشه برماد جثث الموتى. وفي النهاية أحب أختم حلقتنا بالحمد لله على نعمة الإسلام، وكفى بها نعمة. وأتمنى تدعمونا بعمل اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.